الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رياض ديالنا تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة ولله الحمد. اخوان ديالنا عشاق شيمانو، اليوم عندنا واحد الفيديو ديال الدراري ديال spinning وال black bass اولا السيبيا. الدراري كيصطادوا على السيبيا والتشوكو والكالامار ولا ال surf casting. غادي نبارطاجي معكم انا شي حبيبات ديال شيمانو. غادي نبداو لكم اولا معشوقه الرياس شيمانو الفريخين. كنا جبنا لكم واحد جوج الحبات هاد اليومين الحمد لله، بداوهم الدراري شكروهم منا. هذه الموديل الاخر ديال الفليخين الاخوان. ها انتم كيفاش كتجي الامور، كتجي بوبينه واحدة في الفليخين كاملة، كتجي بوبينه واحدة. هذه موديل 2025، كنا جبنا لكم ديك النهار اول حبات كانوا في المغرب، وحتى هادو كنظن من اول الحبات اللي كاينين في المغرب، هادو باقي ما دخلوهم شي حاجة اللهم بارك. انا الاخوان موديل فليخين اخر ما انتجت شركة شيمانو في هاد ال série هذا، الخفة والثمن اقل من 5000 درهم. وهانا اللهم بارك، ها الاولية الثانية الثالثة، كاينين ثلاثة بياسات حاليا. اللي بغاهم بغا شي فريقه موجودة، واللي بغا واحدة حتى هي كنبيعوا واحدة، يعني شحال ما بغيتو. انا اللهم بارك شي حاجة الكركاع الاخوان، المليح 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 الصراحة اللهم بارك. ديك الشي ناضي كناضي خدموها واحد الخفة والصح المسائل ديالها. اللي بغا معلومات اكثر يدوز عندنا للواتساب نعطيوه المعلومات هذه اكثر. هادو حيدوهم هنا. كاينه هنايا ال XR الاخوان، الالتيغرا ال XR. هذه الالتيغرا اللي كملت القراية ديالها عاود، هذه كتجيب جوج البوبينات. انا اللهم بارك، هذه ماشي ال XSO العادية، هذه الالتيغرا ال XR XSD، هذه تقريبا double ثمن ديال اخرى. انا اللهم بارك، حتى هي كتجي نفس ال système ديال الفليخين، زايدة عليها غير واحد شوية في الثقال وصافي، وحتى الثمن تقريبا ناقص على الفليخين واحد شوية وصافي. هذه كتجيب جوج البوبينات، ها هما ال réductrice ديالها والمسائل ديالها حتى هي موجودة. هذه كاينه حبه واحدة حاليا هي اللي كاينه عندنا هنايا. التيغرا ديال spinning حتى هي كنظن هذه الموديل الاخري، وهذه فيها الثمن مناسب دائما جبنا لكم الثمن المناسب. هذه اقل من 1500 درهم الاخوان. الالتيغرا معروفة كتكاد من 1800 1700 الى رخاصات 1600. هذه الالتيغرا ديال 4000 الموديل الاخري XG اقل من 1500 درهم. جويجات هما اللي كاينين. وكاينه هنا هذه السيبيا، هذه كنظن باقا لي شي واحدة هنايا. هذه السيبيا ديال التوكو وديال الكالامار، ها هي كتجي على هذا الشكل هذا. اخوان ديالنا نكملوا لكم الفيديو. كما قلت لكم كاينين هديه ديال السيبيا ديال شيمانو، سيبيا ال série هذا اصلا الاسم ديالو سيبيا ديال 3000. هذه كيديهم الدراري ديال ال black bass، اللي كيبغي يصطاد black bass ولا كيصطاد على السيبيا والكالامار. هذه شي حاجة عاود ديال ال haut de gamme الاخوان اللهم بارك. المليح د المليح د المليح، بحال اللي ما هايز في يدك والو، مويكنا شي حاجة مزيونه وفيها لا اخر خدمة ديال شيمانو، شي حاجة واعرة. الصدر والمو خفيفة بزاف، فيها 225 غرام، frein ديالها فيها 9 الكيلو الاخوان. انا اللهم بارك، اللي بغى عاود يتمتع بالصياده ها هي البياسه ديالو. وهذا ما كان الاخوان ديالنا. كاين شي اللي بغى شي حاجة اخرى في المولينيات اخرين كاينين، واللي بغى شي حاجة spinning عاود في موديلات اخرين كاينين كاملين. كاينه ال FX، الكاتانا، يعني 250 درهم وانتينا طالع، كلشي موجود الاخوان. وهذا ما كان. تحياتي للجميع، اللي بغى شي حاجة خلينا message على الواتساب والارسال الى جميع مدن المغرب. وتحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.